الأستاذة ليلى سعيد خاصة مدينة جميلة، تحية طيبة وتحية لأخويا سلام الله عليه وسلم، تحية للأستاذ إسلام سعد، تحية لأهل سعد شرفتونا ونورتونا. هنبدأ أستاذة الشاعرة منال شكرا شاعرة الأغنية الكبيرة. تحياتي للصالون أضواء المدينة، أستاذ محمد الشمالي وأستاذ علي الجمال والمنصة التأليمة، مبروك للمكرمين. هبدأ بالفصحى. برغم الحزن ما زلت أمسك بزمامي كلماتي، فلتنتشي طربا وريقاتي، ما زلت أعزف اللحن الأخير عبر الأثير، ما زال فينا بقية من حلم صغير، ما زالت الروح تحيا بداخلنا وتؤجج مشاعرنا، والقلب ينبض بالحنين برغم هذا الحزن الدفين. وكيف الحب يأتيني يعربد في شراييني ويسحرني ويجذبني كمس من شياطيني، لعل الحب يشجعني، لعل الحب يرويني، لعلي أشدو بالأجمل من الأشعار وحنيني، أبعثره على بابك ونظرة عين تكفيني. العمية مش هستسلم ليك يا زمان، مش هستسلم ليك يا زمان، ولا ينحرض بالحرمان، ولا أقول ده ما تمشي بالإمكان، ولا كان ولا كان ولا كان، ده أنا يوم الجيل وهعيشه أكيد، لو حتى الأمس ما كانش سعيد، أهو بكرة عشاني جاي فرحان، وجرح امبارح له النسيان، ولا أقول ده ما كانش بالإمكان، ولا كان ولا كان ولا كان. يا جراح نسيني، يا فرحة قلب طوعيني، ده هي دي أحلى سنيني، أعيشها بالأمل اللي ماليني، واليأس مالهش عندي مكان، ولا أقول ده ما كانش بالإمكان، ولا كان ولا كان ولا كان. شكرا. شكرا.